باباي رمى كوم الطوب في الهواء، وفي اللحظة اللي بعدها اتبنى مدخنة كده على طول. لكن وهو هيحط صندوق البريد على البيت، فجأة ظهر سرب نمل أبيض وأكلوا صندوق البريد. والأخطر إن الهدف الحقيقي للنمل ده إنه ياكل بيت باباي الجديد. باباي اتخض وقفل باب الجنينة بسرعة، لكن النمل أكل باب الجنينة كمان. ولما شاف إنهم قربوا يوصلوا لباب البيت، جاب جردل معدن وخلى النمل يدخل كله فيه، وبعدها رمى الجردل بالنمل بره. بس اللي باباي ما كانش متوقعه إن النمل يتجمع مع بعض ويعمل زي رفعة ويفتحوا الجردل قبل ما يلحق يصلح باب الجنينة. النمل طلع على الباب تاني وأكلوا سور الجنينة كله، وبعدها بدأوا يهاجموا بيت باباي الجديد. باباي اتعصب جدا، مسك عجلة حديد كبيرة وفضل يجري وراهم عشان يسحقهم. لكن وهو بيجري وراهم، النمل أكل الكوبري الخشبي من تحته، فوقع باباي في المية. بس الوقعة دي جابت له فكرة، على طول حفر حفرة دائرية حوالين البيت وملاها مية، وفعلا المية وقفت هجوم النمل. باباي فرحان وهو شايف النمل متعصب ومش قادر يدخل، وقعد يقرأ كتاب وهو مطمن. لكن فجأة النمل عبر الترعة وهو راكب على بصفيح، ودخلوا بيت باباي تاني عشان ينتقموا منه، وأكلوا كل الحاجات الخشبية في البيت. باباي اتجنن وهو شايف بيته بيختفي قدامه، فتح علبة سبانخ وأكلها، فتحول في لحظة للراجل القوي. جاب ألواح حديد وبنى بيت حديد في ثانية. النمل شاف البيت وحاول ياكله، بس اتكسرت سنانهم وما قدروش عليه. باباي سخر منهم وهو ماسك البايب الخشب بتاعه، لكن في لحظة النمل أكل البايب الخشبي. بس المرة دي باباي طلع عنده بايب حديد،